السلام مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ فيديو جديد ونهار جديد. تنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوه. يا ربي كي دايرين مع هذه الحرارة؟ تنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. كما قلت لكم اليوم ان شاء الله غادي la piscine. كما تشوفوا كاينه الحرارة وقلنا علاش لا ما نخرجوش نمشيو la piscine. هاد la piscine هذا كاين في مهديه اكوابيرا، واحد la piscine اللي هو زوين وزوين بزاف بالنسبة اللي عنده الوليدات. وهذا هاد la piscine زوين، انتما غتشوفوا كلشي ان شاء الله غنشاركو معكم. تنتمنى الفيديو ديالي يعجبكم، ولا وصلتي اختي حتى لهنا ما تنسينيش بواحد like واحد ال commentaire، الله يجازيكم بخير. اللايكات ما تيكونوش، المشاهدات تكون واللايكات تيكونوا ناقصين شوية. تنتمنى انكم تدعموني وتشجعوني. وهانتوما كما تتشوفوا تنشارك معكم اي حاجة تنديرها. هذا هو la piscine اللي جينا ليه. La piscine الصراحة زوين، فيه كل شيء منظم وكل شيء غزال. هانتوما غتشوفوا كل شيء معايا ان شاء الله. هنا كما تتشوفوا هذه هي الدخلة ديال la piscine، داكشي نقي في المستوى، وتا الثمن ديال الدخلة في المستوى بالنسبة للناس اللي عندهم وليدات، وهذا الثمن جد جد مناسب. وهادشي اللي كاين البنات، تنبغي نشارك معكم اي حاجة تنديرها وانتم مع الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. On va s'aimer, va danser, c'est la vie. وجدوا معنا يلا نتوما راني بنات On va s'aimer, va danser, c'est la vie. C'est la vie. DJ, merci, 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 DJ. Est-ce que ça va؟ والو اجيو هنا بعدا، قربوا عندنا انتم في Et puis on chante. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. دابا.